السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في الفيديو الجديد، الفيديو ديال ليكونومي مونيتير اي فينانسيير دو سيمستر 3. دونك في هذا الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي يكون الابيزود الثاني ديال لو ديفيزور دو كريدي، ليكسبليكاسيون ديال لو ديفيزور دو كريدي. دونك ديجا درت لكم ابيزود رقم واحد. الابيزود رقم واحد ما شرحتش فيه لو ديفيزور دو كريدي، ولكن شرحت فيه الغيزيرف اوبليغاتوار، هضرت على لي ريزيرف دي بنك. دونك في لا سيونس اللي فاتت قلت لكم بان اشاك فوا لي بنك كتعطي دي كريدي سيبليمونتير كتعاني من لي فويت، يعني ليكيديتي كتخرج من الريزو ديالها. دونك قلنا كاين جوج الانواع ديال لي فويت. دونك كاين لي ريزيرف اوبليغاتوار، يعني فلوس كتمشي الريزيرف ديال لي بنك عند لا بنك سنترال، هذا كيليميتي لا كرياسيون مونيتير ديالها. والفويت دو ليكيديتي الروتري اللي كيديروا لي زاجون نون فينانسيير سو فورم دو بي. دونك نكمل لكم دابا نشرح لكم مزيان لو ديفيزور دو كريدي. نشوفوا دابا لو ديفيزور دو كريدي وكيفاش كنحسبوا لو ديفيزور دو كريدي. دونك هنا بور فيغ فاس هاد لي فويت هادو اللي هضرنا عليهم، هنا لي بنك سو تروف contrainte de se tourner vers la banque centrale pour se refinancer. Donc mais كيكونوا لي فويت دابا بنك عانى من فويت، فلوس خرجوا سو فورم دي بي باغ اكزومبل، خرجوا من لي زاجون نون فينانسي. دونك هنايا لي بنك خاصهم ليكيديتي باش يقدروا يعطوا دي كريدي سيبليمونتير. دونك هنا كيمشيو عند لا بنك سنترال باش يغوفينانسي عنده. دون سو كا هذاك لا باز مونيتير، لا باز مونيتير اللي هو la monnaie centrale, la base monétaire est déterminée par la quantité de crédit octroyé par les banques. تنقولوا في هذا الوقت هذه l'offre de moyens est donc exogène. Donc c'est هادشي. Donc pour faire face à ces fuites déjà هضرنا عليهم، les banques se trouve contrainte de se tourner vers la banque centrale. La banque centrale ou la banque pour le cas du Maroc. Donc pour se refinancer, et qui dit le refinancement and la banque centrale. Donc, dans ce cas, la base monétaire, déjà la base monétaire est déterminée par la quantité de crédit octroyé par les banques. يعني la base monétaire ولا la monnaie centrale شكون اللي كيحددها هذاك الكونتيتي ديال لي كريدي اللي كيعطيو البنك. تنقولوا دون سوكا نقولوا بان لوفر دو موني اي اكزوجين. كيفاش لوفر دو موني اكزوجين؟ يعني بان هذيك لا كونتيتي، هذيك لا ماس مونيتير ولا لا باز مونيتير. المهم هنا ما كنهضروا على علاقه بين لا بنك سنترال ولا لي بنك، كنهضروا على لا باز مونيتير ولا لا موني سنترال، حيت هنا كنهضروا على كرياسيون ديال لا موني سنترال. دونك راه مين كيفيغو فينونسي لا بنك سنترال لي بنك كوميرسيال، دونك كيدير كرياسيون ديال لا موني سنترال ديال لا باز مونيتير. دونك هنا هاد لوبيراسيون بيرمي كتزيد لنا في لا ماس مونيتير. دونك هاد لا ماس مونيتير نقولوا ان l'offre de la monnaie est exogène. علاش؟ لان l'offre de la monnaie dépend des crédits، يعني كل ما تزادوا لي كريدي كل ما تزاد لا ماس مونيتير. داكور. هنا نوطون سي فويت كوم سوي. دونك ناخذوا دونك جي، ناخذوا جي ولا ار على حساب لي بروف. كاين اللي كيسميه جي، كاين اللي كيسميه ار. دونك جي هو لو طو دو ريزيرف اوبليغاتوار، لو طو دي ريزيرف obligatoire.
sur les dépôts à vie. Les dépôts à vie. راه كاين شي وحدين كيتسموه ار، راه حتى هو صحيح. وسي نقدروا نسموه لو كويفيسيون دو ريزيرف اوبليغاتوار، بحال قلنا لو طو دو ريزيرف اوبليغاتوار، بحال قلنا سميتو. دونك هاد جي ولا ار شنو كيساوي؟ هو كيعطيوه لكم، انا سوبوزونا ما عطاوش لكم. هو ار الريزيرف على ديبو افي. هاد ار هو ريزيرف دي بنك اللي كيكون عند لا بنك سنترال. راه جي هو ار نفسه. المهم سوبوزو ما عطاكمش هاد لوطو ولا ما عطاكمش لو كوفيسيون دو ريزيرف اوبليغاتوار، راه كيفاش كيتحسب؟ جي ولا ار هو ار، هاد ار كبيره اللي هو الريزيرف دي بنك، و ديبو افي راه كيعطيكم مونطون ديال ديبو افي. دونك دابا نشوفوا واحد الكوفيسيون اخر اللي هو بي. بي هذا كيتسمى لو كوفيسيون دو بريفيرونس du public pour le billet. دونك هذا كيتسمى لو كويفيسيون. المهم هادو كنحتاجوهم، لو كويفيسيون دو بريفيرونس du public pour les billets. هذا السميه ديالو كيتسمى، ولا تتسمى aussi البروبورسيون، ولا كيتسمى البروبورسيون دو بيي دون لا ماس مونيتير. دونك بي كيتسمى الكوفيسيون دي بريفيرونس دو بيي، ولا proportion des billets proportion des billets dans M, la masse monétaire. Donc شنو المعنى ديال بي هذا؟ c'est une variable exogène. C'est une variable exogène sur laquelle la banque centrale n'a pas pris direct، يعني ما كيأثرش عليه. هذا راه variable exogène. المهم هاد بي شنو كيساوي؟ هو la base monétaire على la masse monétaire. B هو base monétaire، و M هو offre de monnaie ولا la masse monétaire. offre de monnaie نفس المعنى، ولا masse monétaire. دونك عطيتكم دابا جوج ديال لي فورميل. شنا الفورميل ديال الكوفيسيون دو ريزيرف اوبليغاتوار ولا لو دو ريزيرف اوبليغاتوار، وشنا لو كوفيسيون دو بريفيرونس بيبليك بور لو بيي، ولا بي هو لا باز مونيتير على لا ماس مونيتير. المهم دونك نشوفوا دابا لو ديفيزور دو كريدي. لو ديفيزور دو كريدي كنرسلوا ليه دي. دابا غنشرح لكم لو ديفيزور دو كريدي. دونك لو ديفيزور de crédit noté D كنرمزوا ليه بالدي صغيره، mesure le besoin global le besoin global de monnaie centrale. كنهضروا على monnaie centrale يعني billet plus réserve. هادشي راه درت لكم البيلون ديال لا بنك سنترال. دونك apparaissant dans le compte des banques suite à l'octroi d'un crédit supplémentaire. دونك هذا هو لو ديفيزور دو كريدي. لو ديفيزور دو كريدي كنرمزو ليه بالدي. شنو هو كيقيس لنا شحال ديال لا موني سونطرال، شنو هو لو بوزوان جلوبال ديال لا موني سونطرال اللي محتاجين لي بنك suite à l'octroi d'un crédit supplémentaire. إلا مثلا بغا يعطوا واحد الكريدي سيبليمونتير، شحال محتاجين ديال لي بيي والغازار، يعني موني سونطرال، شحال كيحتاجوا ديال لا موني سونطرال. دونك هذا هو التعريف ديال لو ديفيزور دو كريدي.
دونك راه شي نديرو التطبيق غتفهمو مزيان. دونك ديفيزور دو كريدي شنو كيساوي؟ كيساوي بي اللي سميناه الكوفيسيون دو بريفيرونس بيبليك زائد جي الريزيرف اوبليكوار. جي هو ار لا واحد ناقص بي، وهادي نقدروا نديرها بحال هكا. غادي تنشروها بي دونك زائد جي ناقص جي بي. تقدروا ديروها بحال هكذا، راه حتى هادي صحيحه الا نشرتوها. داكوغ حتى هادي صحيحه. كاين علاقه اخرى ولا دي هو اش هو علاقه اخرى هو انه كيساوي المقلوب ديال ملتيبليكاتور دو كريدي. هذا ك هو المقلوب ديالو ك ملتيبليكاتور دو كريدي. راه نشوفوه ما نديرو الطاس ملتيبليكاتور هو المقلوب ديالو. نشوفو اكزومبل ديال الكالكول. مثلا عطاونا بان باغ اكزومبل عطاونا الريزيرف دي بنك كيساويو 75، ديبو افي كيساوي 1500. دونك عطاونا جي 5%. داكوغ عطاونا البي دو بنك كيساوي 200. السؤال هو نحسبو الديفيزور دو كريدي. دونك هذا الكوفيسيون دو ريزيرف اوبليغاتوار. قلنا ان الكوفيسيون دو ريزيرف اوبليغاتوار ممكن يعطينا لما عطاو لينا كنحسبوه ب ار على ديبو افي. الا جيتو تطبقوا نفس العلاقه اللي جينا نحسبوا الجي بهادي ار هو 75 مقسوم على 1500 غتخرج لكم 0.05 يعني 5% صحيحه. هي ممكن تحسبها بالطريقه هذه. دونك ما عندناش داك الدي اللي هو الكوفيسيون دو بريفيرونس بيبليك اون بي، ولكن ممكن نحسبوه. هو عفوا هادي راه هادي ديزولي درت واحد الغلط هنا. هادي راه بغيت نكتب لكم بي ماشي باز مونيتير، عاد رديت البال. دونك هنا راه هادي بي ديزولي هادي راه بي، بغيت نقول بي مشيت كتبت لكم باز مونيتير. اما لا باز مونيتير هاد لا باز مونيتير راه كنرمزوا لها بي ام. داكوغ دونك بي داكوغ بي. دونك عطاونا البي دونك بي على كنقسمو على ام لا ماس مونيتير. دونك هنا لا ماس مونيتير شنو هي لا ماس مونيتير؟ عندي دو زيليمون كيدخلين في لا ماس مونيتير ديبو افي و البي. دونك يعني دونك غنشدو البي 200 غنقسموها ام راه هو الديبو افي زائد البي. هاد ام راه هو الديبو افي زائد لي بي. دونك غتخرج ليا كتساوي المهم نحسبوها اش كتساوي. خرج ليا 0.1176 بديت هذا الرقم هكا كله. دونك هكا كتحسب. دونك هاد دي عفوا ماشي دي بي نقصد بي ماشي دي بي. دونك بي لو كوفيسيون دو بريفيرونس بيبليك. داكوغ هو بي ماشي باز مونيتير بي كنقسموه على ام لوف دو موني ولا لا ماس مونيتير. داكوغ دونك طو دو ريزيرف اوبليغاتوار لو كوفيسيون دو ريزيرف اوبليغاتوار عطاو لينا جي هو 5%. الا ما عطاوش ليا كنشد الريزيرف دي بون كنقسمو ديبو افي. بالنسبه لبي الكوفيسيون دي بريفيرونس بيبليك اون بي كنشدو لي بي هما 200 كنقسموهم على ام. ام في هاد لوكا هو ديبو افي زائد البي. وديما اغلبيه التمارين راه هاد ام هو ديبو افي زائد البي. غير الا عطاوكم مثلا ديبو اترم غتزيدوا ليه ديبو اترم. دونك ها حنا حسبنا. دابا نحسبوا ديفيزور دو كريدي. قلنا هو بي كنا كنشدو بي كنزيدوه جي واحد ناقص بي هكا كنديرو ليه. دونك نديرو التطبيق العددي يعني 0.1176 زائد هذا حسبوه هو 5% يعني 0.05 واحد ناقص 0.1176 ونحسبوا الديفيزور شحال كيساوي. دونك خرج لي الديفيزور 0.1617. دونك l'interprétation ديال هادي si les banques commerciales accordent de nouveaux crédits
عطا واحد نوفو كريدي بواحد المونطون، شحال البوزوان ديال ليكيديتي يحتاجو. يعني هكا، يعني على كل دونك شنو السينيفيكاسيون ديال هادي؟ pour toute unité de crédit supplémentaire, la واحد درهم supplémentaire, les banques sont besoin de 0,16172 unité. يعني على كل درهم لا بنك بغى يعطي دي كريدي خاصو كيحتاج يعني مثلا كريدي 100 درهم، شحال يحتاجو ديال البوزوان ديالهم. البوزوان ديال لا موني سونطرال كنهضروا دو unité دو موني سونطرال، يعني شحال يحتاجو؟ غنشدو 100 غنضربها في 0.166172 غتخرج ليا 16.172 درهم دو موني سونطرال. يعني هاد لي بنك باش يعطو 100 درهم ديال لي كريدي سيبليمونتير ديال لي كريدي خاصهم واحد الكونتيتي سيبليمونتير ديال 16.172 درهم. Donc pour toute unité de crédit supplémentaire, donc les banques يحتاجوا هذا المونطون ديال لا موني سونطرال، يعني هذا ديفيزور. داكوغ، دونك نتمنى انكم استفدتم من هذا. المهم نحاول ندير لكم سيونس اخرى في ديفيزور باش تفهموا مزيان، باش نديرو فيه شي ايتيود دوكا، شي تمرين باش تقدروا تفهموا مزيان. دونك او revoir، j'arrête ici ان شاء الله. نزيد لكم في فيديو اخر. دونك السلام عليكم.